ابراهيم معلم يعتبر 30 يونيو انقلاب ام ثوره؟ انا مش مهم. بص، انا هقول لك حاجه. بما اني دخلت النادي الاهلي مش هقول اي اراء في السياسيه. اللي حصل في 30 يونيو هي استكمال لثوره 25 يناير، وكانت جموع كبيره جدا من الشعب عبرت عن رايها بوضوح، وهي انا رايي ثوره 25 يناير وثوره 33 يونيو هي ثوره واحده مستمره. هل حزنت ام فرحت بسقوط نظام الرئيس الاسبق حسني مبارك؟ لا، اولا هو النظام سقط ولا ما سقطش واحنا مش عارفين، هو اجزاء منه سقطت. كويس. بص، رئيس سيادتك سقط ولا ما سقطش؟ هو ده سؤال على فكره برضه. بص، احنا خد بالك، انسى مصر، بص للعالم. لما بتقوم ثورات مفيش ثوره بتيجي تخلص في سنه وسنتين وثلاثه. الثوره بتاخد سنين، بتاخد سنين من المد والجد على بال ما مشاعرك الشخصيه. انا بتكلم انت كمهندس ابراهيم معلم، لما عرفت ان الرئيس الاسبق مبارك تنحى كل مصر كانت فرحانه. حضرتك كان موقفك ايه؟ كل مصر كانت فرحانه وانا كنت فرحان، وجريده الشروق عكست ذلك، لان في الاخر ايه؟ ان الشعب نزل كله في الشوارع، والشعب كان المطالب بتاعت الشعب وقتها مش بس المصريين اتفقوا عليها، العالم كله احترمها واتفق عليها. الحريه والكرامه والعداله الاجتماعيه، وفي حد يختلف على الحاجات دي؟ لكن هل في نفس الوقت بعدين احنا عملنا حاجه الناس بتنساها برضه. انا شخصيا عشت مأساة الحرب. انا كنت عشت في بيروت فتره، وعشت مأساة الحرب الأهلية في لبنان. وشفت ان الناس قعدوا فتره طويله في حرب وهم مش عارفين انها حرب، بيسموها احداث. والحرب دي قعدت في لبنان 17 سنه. لما خلال ال 18 يوم بتوع يناير ابتدت تسيل الدماء، انا الحقيقه خفت وانزعجت جدا. والدماء المصريه كلها ودماء اي انسان لازم نصونها. فدعوت مجموعه من كبار رجال مصر اللي لنا علاقات بيهم عشان نشوف هذا الموضع نعمل فيه ايه. من الناس اللي انا دعيتهم دول مين؟ الدكتور نبيل العربي، السيد عمرو موسى، الدكتور السفير نبيل فهمي، الدكتوره ميرفت التلاوي، المستشار محمد امين المهدي، نجيب ساويرس، سمير مرقص، نبيل مرقص، وحيد عبد المجيد، عمرو الشبكي. بمناسبه المهندس نجيب ساويرس، هل في اي ثمه خلافات بينك وبين المهندس نجيب ساويرس؟ لا، على علمي ما فيش. هو الراجل لما دعيناه استجاب مشكورا، وجينا واجتمعنا وعملنا بيانات لحفظ وحقن الدماء والدفاع عن الشباب وحقهم في التعبير، وعملنا بيانات محترمه. الناس سمونا لجنه الحكماء، لكننا عمرنا ما سمينا نفسنا لجنه الحكماء. وهذه اللجنه كانت واضحه. لا، انا بسال السؤال ده ليه يا ابراهيم بيه؟ لان انا عارف، ويمكن لسه هنيجي بعد الفاصل نتكلم على انتخابات الاهلي، لكن في القائمه الاخرى اللي بيرأسها الرجل الاستاذ الفاضل المحترم محمود طاهر، النائب اللي نازل المهندس احمد سعيد المحترم، اللي هو رئيس حزب المصريين الاحرار، الذي يعني يعتبر يعني الاب الروحي له، الجاد فاضل بتاع المهندس نجيب ساويرس. هنا السؤال بيطرح نفسه، هل في ثمه خلافات بين ابراهيم المعلم ونجيب ساويرس؟ الا لو في خلافات انا ما اعرفهاش. على حسب معلوماتي لا توجد اي خلافات، وبالعكس لما كانت بتيجي مناسبات احنا كنا دايما زمان بنعمل افطار مشهور. كان الاستاذ نجيب من اول الناس اللي بيدعوا. لما جاء رئيس اتحاد الناشئين الدولي الاستاذ نجيب كان من الناس اللي جم وقعدوا معانا، ولما قلنا له تعالى علشان نعمل مجموعه من رجال. هل تفتكر ان الانتخابات